Perfectionism ولا الكمالية، ديما عندي هذا المشكل، يا نخدم حاجة pro يا ما نخدمش. وهذه نفس الحكاية اللي صارت لي مع صناعة المحتوى. تقدر t'imaginer معايا كي تبغي تاجل حاجة شحال تاجلها؟ يوم، سمانه، شهر، عام، عام ونص. Oui، انا اجلتها اكثر من عام، عامين، 24 سبه كرييتها لروحي غير باش ما نبدا. بصح كاينه حاجة واحدة اللي خلاتني نبدا، اللي هي الشغف. افضل طريقه باش نشرح لك واش معناها الشغف هو اقرب ما يكون للهوايه. والفرق بين الهواية والشغف هي الهواية انك تمارسها خطره في الزمان ولا par exemple غير juste كي يكون عندك وقت فراغ، ولكن الشغف يقدر يكون هو ال carrière تاعك ولا خدمتك، كيما انا وصاري لي، soi-disant راني خدام ولا تلقاني نصور في ال content. وبالمناسبه، اي واحد تعرفو intéressé ب la photographie، طاقية ولا بعث له هذا ال reel، قول له راني لقيت لك بلاصة نتعلموا فيها métier صاحبي، باكي يكمل الصيف تلقى روحك هاز métier تاع مصور فوتوغرافي. وما تعرف هذه الدنيا اللي تعرف shutter speed، ISO، white balance، ما تراطيش les informations اللي راهم جايين بربي ان شاء الله. Abonné، سيفي la vidéo، نتلاقاو في l'épisode الجاي ان شاء الله.